السلام عليكم. صفقات النادي الأهلي الموسم ده أو الانتقالات الشتوية جمع منها النادي الأهلي 6 لاعبين. ال6 صفقات من وجهة نظري ما فيش غير صفقة واحدة بس هي اللي نافعة، هي اللي هتفيد النادي الأهلي الموسم ده. عندنا عمرو الجزار مدافع أو مساك ب16 مليون جنيه. أنا من وجهة نظري 16 مليون جنيه في لاعب محلي ما شاركش مع المنتخب الأول ولا المنتخب الثاني، يعني ما كانش مقتنع بيه حسام حسن ولا حلمي طولان. يعني بيبقى ب 16 مليون جنيه، يعني لاعب محلي مساك في الدوري المصري ما لعبش مع المنتخب. يعني بصراحه ده مبلغ كبير جدا، والنادي الاهلي مش محتاج اصلا لعيبه في المركز ده. عندك هادي رياض خط وسط، وما اكثر لاعبي خط الوسط في النادي الاهلي. عندك يوسف بالعمري، وهي دي الصفقه الناجحه، هو ده اللاعب اللي النادي الاهلي فعلا محتاجه عشان يعتمد عليه في الباك الشمال. احمد عيد، طبعا كلنا شفنا احمد عيد باك يمين اللي هو المفروض يبقى مكان محمد هاني. احمد عيد شفناه في المباراه اللي شارك فيها، بصراحه مستوى مزري، مستوى سيء جدا. يعني هو لا يرتقي ان هو يلعب في النادي الاهلي ولا يلبس تيشيرت النادي الاهلي. يعني احمد عيد ده اللي هيلعب نهائيات بطوله كاس افريقيا اللي جايه، عندنا ماتشات ناريه في الدوري، ماتشات ناريه في كاس افريقيا. احمد عيد مش هيستحمل الماتشات دي. عندك مروان عثمان، انا شايف ان مروان عثمان المهاجم الصغير زيه زي محمد عبد الله الصراحه. يعني احنا مشينا محمد عبد الله اعاره وجبنا مروان عثمان، الاثنين شبه بعض، يبقى احنا عملنا ايه يعني؟ كاموش طبعا المهاجم الذي لا يصلح ان يلعب كرة قدم اساسا، يروح يلعب بقى سلة طايرة، يلعب اي حاجة تاني. ما ينفعش ان هو، مش هقول لك ان هو يلعب في النادي الاهلي، ما ينفعش يكون مهاجم اصلا. يعني عندك النادي الاهلي مشى مين؟ مشى جراديشار اللي هو احسن من كاموش مليون مرة، وجاب كاموش اعارة. وكمان ايه، النادي الاهلي كمان بيدفع جزء من راتب جراديشار، عشان طبعا النادي اللي راحه مش هيدفع له الراتب الكبير اللي كان النادي الاهلي بيدفعه له. فاحنا مشينا لعيبه احسن من اللعيبه اللي احنا جبناها اصلا. يعني اللعيبه اللي احنا جبناها في لعيبه مشيت احسن من الموجودين. يبقى احنا عملنا ايه؟ يبقى النادي الاهلي عالج المراكز اللي ناقصه عنده بالصفقات اللي جابها. من وجهه نظري لا. انت عندك في الباك اليمين محمد هاني، احمد عيد، كريم فؤاد. احمد عيد مش ينفع يبقى بديل كريم مش ينفع يلعب اصلا في النادي الاهلي اساسا. وعندك كريم فؤاد المصاب، كريم فؤاد طبعا لسه ما رجعش حتى هذه اللحظه، مش معافى 100%. فمحمد هاني هو اللي هيلعب بقيه الماتشات كلها في الدوري وفي دوري الابطال. طب افرض اتصاب بقى، مين هيلعب مكانه؟ هل هو هيستحمل؟ ما اعتقدش. ماتشات قويه جدا في دوري ابطال افريقيا وفي الدوري المشتعل. ف يعني ما فيش بديل لمحمد هاني. يبقى النادي الاهلي ما حلش مشكله الباك اليمين حتى هذه اللحظه. يبقى الصفقات مش مفيده. عندك في الباك الشمال ما فيش غير يوسف بالعمري. يوسف بالعمري بس هو اللي نقدر نعتمد عليه في المباريات القادمه. عندك مكان او بديل يوسف بالعمري محمد شكري. محمد شكري ما يقدرش يلعب الماتشات الثقيله اللي جايه دي، ما يقدرش يلعبها. هيلعب ماتشات حاسمه وحازمه. النقطه في الدوري بتودي في داهيه، دوري الابطال انت داخل على دور الثمانيه، ماتشات قويه جدا ما يقدرش محمد شكري ان هو يلعبها. هتقول لي طب احمد نبيل كوكا، احمد نبيل كوكا اصلا ما بيلعبش باك شمال، الراجل بيلعب في خط الوسط فمش هيديه. فانت برضو ما حلتش مشكله مركز الباك الشمال. ما عندكش غير يوسف بالعمري، انت كنت يعتبر بتلعب من غير اصلا باك شمال. انت دلوقتي عندك باك شمال واحد اللي هو يوسف بالعمري، بصراحه لمساته احترافيه، لاعب ممتاز روعه. زي ما قلت لك ان اللاعب بيبان من اللمسه الاولى، زي السواق بيسوق اي عربيه، هتجيبه تقعده على الطاره بيسوق اي عربيه. الراجل ده لاعب ممتاز، لعيب كره قدم فعلا حقيقي، يقدر يشيل النادي الاهلي في مركز الباك الشمال. النهارده كابتن خالد الجندور على فيسبوك يعني حط بوست على صفحته وقال يا ريت الاعلام الرياضي يعرفنا ايه اللي حصل مع اشرف داري بعد خروجه من قائمه الاهلي وعدم انتقاله لاي نادي اخر، ومن سيتحمل 2.5 مليون دولار بقيه عقده. طيب يا كابتن خالد، انت بتسال الاعلام، طب ما حضرتك ايه يعني؟ ما حضرتك اعلام رياضي، يعني حضرتك المفروض تقول لنا ايه التفاصيل. ولو حضرتك بتتكلم بلسان الزملكاويه فحضرتك معلش انا اسف، وانت مالك؟ انت مالك كزملكاوي؟ يعني النادي الاهلي يدفع 2.5 مليون، اشرف داري بعناه ما بعناهوش، يعني انت كزملكاوي مالكش دعوه.
ولو انت بتتكلم على لسان اعلامي فالمفروض انت اللي تجاوبنا مش تسالنا يعني. طب وحضرتك ليه طيب ما اتكلمتش عن موضوع مشاجره شيكوبانزا وادم كايد؟ احنا كان نفسنا نعرف ايه التفاصيل. حضرتك ليه ما اتكلمتش عن خزنه الزمالك اللي هي فاضيه دلوقتي؟ مين يتحمل مسؤوليه ان مفيش فلوس في خزنه الزمالك دلوقتي؟ طيب فلوس مستحقات اللعيبه اللي رافعين قضايا على الزمالك، فين الفلوس دي؟ يعني في وقت من الاوقات كان المستشار مرتضى منصور كان بيقول انا هجيب رونالدينيو من كتر الفلوس اللي موجوده في خزنه الزمالك. طيب تقدر تقول لنا مين مين اللي هيتحمل خساره نادي الزمالك بعد رحيل محمود بنتايج مجانا؟ الراجل مشي ببلاش، مين يتحمل هذه المسؤوليه وهذه الخساره؟ طيب من سيتحمل خساره الزمالك في رحيل زيزو مجانا؟ زيزو كان جايب عقود من الخليج بملايين، ونادي الزمالك ما رضيش ان هو يبيعه، ما رضيش ياخد الملايين، وفي الاخر زيزو مشي ببلاش. مين يتحمل هذه الخساره؟ مين يتحمل ازمه نادي الزمالك في ارض اكتوبر، ومين كان اصلا السبب فيها؟ احنا برضو عايزين يعني نعرف تفاصيل ومين يتحمل هذه المشاكل كلها اللي موجوده في نادي الزمالك حاليا. فانت جاي تتكلم عن النادي الاهلي وتقول مين سيتحمل 2.5 مليون دولار؟ طب ما تشوف النادي بتاعك يا كابتن خالد، تسال تشوف النادي بتاعك مشاكله ايه وتتحل ازاي ومين مسؤول، وتبحث عشان تنهض بهذا النادي. راح تسال عن اشرف داري اللي في النادي الاهلي، اصلا اللي في نادي منافس اساسا ليك، مش ناديك اصلا اللي انت لعبت فيه ولا بتشجعه، وتسال مين يتحمل 2.5 مليون دولار؟ يعني انت قلبك قوي على النادي الاهلي. طب انت لو من بعد ما تعرف ايه اللي هيحصل يعني انت بتشك في اداره النادي الاهلي؟ بتشك في قدراتهم مثلا ان هم يعني راجل مشي، ولا هم دفعوا له فلوس ومشوه، ولا النادي الاهلي بيخسر بسبب سوء الاداره؟ انت عايز تطلع اي حاجه على اداره النادي الاهلي وخلاص. فده مش اعلامي احترافي يعني. ولو حضرتك اعلامي فعلا رياضي زي ما بتقولوا بتطلع تعمل برامج على الفضائيات، فعرفنا يعني حضرتك، المفروض حضرتك اللي تدينا الاجابه مش تسالنا. طيب كان في احصائيه النهارده مع خالد، يعني خالد طلعت كان عامل احصائيه مع مهيب على قناه ام بي سي في برنامج اللاعب. الاحصائيه دي ما بين خوان بيزيرا وزيزو، كان في كذا احصائيه يعني، ولكن دي من ضمن الاحصائيات اللي كانت مطروحه. قال لك ان زيزو في ضربات الجزاء سجل هدفين، خوان بيزيرا ما سجلش. عندك اجمالي الاهداف 3 اهداف لخوان بيزيرا واربعه لزيزو. الاسيستات 9 لخوان بيزيرا وسبعه لزيزو. الاحصائيه دي انا مش عارف ما هي مدى صحتها، لان الارقام اللي بيقولها دي مش مظبوطه، مش مظبوطه تماما. يعني انا عندي سؤال بس للكابتن خالد طلعت، انت ليه ما جبتش عدد المباريات اللي لعبها اللاعب ده واللاعب ده؟ ايه البطولات اللي لعب فيها هذا اللاعب وايه البطولات اللي ما لعبش فيها هذا اللاعب؟ ما اكيد بتفرق. يعني ما ينفعش مثلا واحد يلعب 10 ماتشات والتاني 5 وتيجي تقول له ده سجل اكتر من ده. طب ازاي؟ ما هو اصلا ما فيش حاجه مش منصفه. انا لعبت نص مبارياتك مثلا، فاكيد انت هتتفوق عني نسبيا، صح ولا لا؟ طيب انا بقى اقول لك ايه هي الارقام الحقيقيه. عندك مثلا خوان بزيرا مع نادي الزمالك لعب في الدوري المصري 12 مباراة سجل هدف واحد. عندك كأس عاصمة مصر اللي أصلا زيزو ما لعبش فيها، سجل هدف واحد ولعب 5 مباريات. كأس مصر لعب مباراة وحيدة وما سجلش ولا هدف. كأس الكونفدرالية لعب 6 مباريات سجل هدفين. كأس السوبر المصري لعب مباراة ما سجلش ولا هدف. إذا هو شارك مع الزمالك هذا الموسم 25 مشاركة وسجل 4 أهداف مش 3 يا كابتن خالد. أنا مديك هدف من عندي كمان. طب تعال نبص على زيزو. زيزو في كأس العالم للأندية ما كانش الموسم بدأ، مباراة ودية فكك منها. هنبدأ من أول دوري أبطال إفريقيا والدوري المصري وكأس السوبر، لأن في بعد كده في زيزو يعني شارك مع المنتخب في تصفيات كأس العالم، تصفيات كأس أفريقيا، كأس الأمم الإفريقية، مباراة ودية، كأس العين الدولية. فكك من المباريات اللي لعبها دوليا مع منتخب مصر. هناخد أول حاجة دوري أبطال إفريقيا، 5 مباريات سجل 0 أهداف ما سجلش ولا هدف. في الدوري المصري سجل 4 أهداف ولعب 11 مباراة. كأس السوبر المصري لعب مباراتين وما سجلش ولا هدف. إذا فعلا زيزو سجل 4 أهداف هذا الموسم مع النادي الأهلي. في كم مباراة بقى؟ في كم مباراة؟ في 18 مباراة. وخوان بزيرة لعب كم مباراة؟ 25 مباراة.
يعني الفرق 7 مباريات. سبع مباريات كتيره جدا. يعني دي مقارنه ظالمه لما لاعب يلعب 25 مباراه ولاعب تاني يلعب 18 مباراه، يبقى الفرق ما بينهم 7 مباريات. يعني لو زيزو لعب 7 مباريات، الفرق دول اكيد هيسجل فيهم، اكيد هيجيب فيهم اسيستات، اكيد هيجيب فيهم اهداف. فدي مقارنه ظالمه. بلس اصلا ان خوان بيزيرو اكيد ما بيلعبش مع منتخب البرازيل، يعني ده كمان زيزو بيلعب مع منتخب بلده ومسجل مع منتخب بلده اهداف. اذا هذه هي مقارنه ظالمه. فرسالتي للاعلام الزملكاوي لما تحب تجيب ارقام حقيقيه بما يرضي الله، مش ارقام ترضيك انت كاعلامي زملكاوي او ترضي الجمهور الزملكاوي. عشان الجمهور الزملكاوي يقول لك ده اخوان بزيرة احسن، لا احنا كده راضيين، احنا كده مطمنين الحمد لله ان زيزو مشي وجبنا لاعب احسن منه، عشان ما يبقوش متضايقين، ما يبقوش محروقين من ان زيزو مشي من الزمالك وراح للاهلي دايركت. لا، اديهم الارقام الحقيقيه. يعني مش عايزين ندي ارقام مش حقيقيه للجمهور. فده دي امانه اعلاميه، انك تدي ارقام صحيحه للجمهور وما ترضيش نفسك بس. بص على الحاله كلها، بص على الارقام كلها. ده سجل قد ايه وده سجل قد ايه، حلو، ده عنده اسيستات وده عنده اسيستات، ايوه، ولكن الارقام بتاعت المباريات اللي اتلعبت هي دي الفاصل. ما ينفعش انك تقارن لاعب بلاعب تاني وفي فرق 7 مباريات ما لعبهمش. اشوفكم في الحلقه القادمه، والسلام عليكم ورحمه الله.